Bon, معكم سماتي امين, je suis le gagnant de Project Runway الجزائر pour la première saison. Merci beaucoup pour الحضور ديالكم. هاد l'événement يعني كان parmi les meilleurs événements اللي شفناهم. علاش؟ Parce que كانت حاجة جديدة اللي هي le concept تاع l'événement هذا, c'est qu'on a créé حنا les trois une maison de couture. كي نقولوا on a créé une maison de couture, ça veut pas dire une maison de couture تاع غير خياطه, non, on a fait une maison de couture اللي فيها les shootings, les défilés, les événements, les formations. La maison Ego, كاين بزاف ناس ما يعرفوش c'est quoi l'ego. L'ego هو الكبرياء، ماشي هو التعالي. حنا خيرنا الكبرياء باش نوصلوا ورانا حابين، بالمحافظة على les principes تاعنا. مهما كانت حاجة elle nous tente وتغرينا، نقعدوا بالمبادئ تاعنا، المبادئ تاع la maison de couture et de mode et d'art ديالنا avec tout l'ego qu'on a. خطوة بخطوة ودرجة بدرجة باش نلحقوا ونطلعوا ما plus ان شاء الله. وراح تشوفونا بزاف نديروا عفايس جدد في la maison de mode تاعنا Ego, bien sûr، اللي راح يكون فيها معنا لهنايا. إيه، ما راحش نعبر لكم اكثر على الفرحة تاعي هذه، ما نقدرش نفسر لكم الفرحة تاعي قد من راهي. حبيت نشكر كاع الناس اللي وقفوا معايا، mes amis et tout, et même par rapport la maman، هي اللي كانت السبه تاعي باش راني هنا واقف معاكم، هي اللي عطاتني la force باش راني لهنايا. كانت توقف معايا كل درجه بدرجه، كانت تبنيها لي.